السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في قناتي عالم ناديه. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. الحمد لله على سلامتكم، الله يحفظ بلادنا ويحفظنا ويحفظكم من اي شر. الله يرحم الناس اللي ماتوا ويغفر لهم يا ربي، ويصبر عائلاتهم وحبابهم، ويكون في عوان الوليدات اللي بقاو بوحديتهم. الله يشافي الناس اللي مازال مرض وكيعانيو، والله يجازي الناس اللي تعاونوا باش ما قسم الله ولو بالدعاء. اللهم ادفع عنا البلاء والبراكين والزلازل والمحن وجميع الفتن ما ظهر منها وما بطن. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، لقيتوني كنوجد واحد الجلابه ديال عيد المولد النبوي وقلت نشاركها معكم. الصراحة هذا الموديل كنت شفته في انستغرام وكنت وجدته في العيد الكبير، ومع ضيق الوقت ما كنتش شاركته معكم، قلت نشاركه معكم دابا. موديل ديال الجلابه بالقفطان ديالها اللي درت فيه غير فتيحه في الطوق، درت فيه الضرس خفيف في الكميمات وفي الطوق وفي الفتيحات. بسم الله على بركة الله غادي نبدا. الموديل كنت خدمته معكم في واحد الفيديو من قبل، هو والحصيره، غادي نخلي لكم الروابط ديالهم في صندوق الوصف. بسم الله على بركة الله غادي ندوزو للبياسه. انا عندي هنا جلابه كحلة في هذا اللون، هذا الكريب، وخدمته غير بلونها، وغادي نزوقها نيت غير بلونها الكحل في الكحل. غادي نكمل هنا الحصيرة ونوريكم كيفاش غادي نخدم هاد الزواقه هادي. هاد الزواقه هادي كتمشي باربعة ديال الغرز. في الاول فاش كنبداو من حدا الطوق كنخليو ديك الفتحة ديال الكول وكنحسبوا كنديروا بناء الغرز، كنديروا 4 ديال الغرزات صافي هما اللي كنمشيو بهم. انا هنايا كنحسب واحد المسافة، وانتم كيبقى لكم الاختيار، تقدروا ديروها صغيرة، تقدروا ديروا الشبكة غالبه على الحصيرة، المهم اللي بان لكم نتوما. انا هنايا كنحسب من هنايا تقريبا عندي 33 سطر في هاد الحصيرة، كنحسب من الخيوطه اللي في الثوب 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32، عندي 33 هنا اللي كندير. غادي نطلع ونعاود نرجع، هانتوما 4 ديال الغرز، الاولى الثانية الثالثة والرابعة، وكنضرب ضربه في الثوب وغادي نهبط فيهم الرانده الحصيرة اللي معروفة اللي هي الاولى. وكما قلت لكم غادي نخلي لكم الروابط ديال الفيديوهات بجوج، ديال الحصيرة وديال هذيك الشبكة في صندوق الوصف. هنا ملي غادي نوصل للثوب غادي نضرب في الثوب. دابا غادي نفتح هاد الزواقه هادي، كنقز هاد الاولى وكنشد في الثانية، كنخلي الخيط قد هاد المسافة ديال 2 ديال الغرز، وغادي نقز هاد الثالثة وغنشد في الرابعة. غادي نضرب في الثوب، ندور الخيط الاتجاه الاخر، وغنهز هاد الخيط غنعمر فيه 2 ديال الغرز. كندير ديما كنثبت هكا بيدي وكنجر هكا في الاتجاه، ونعاود ندور الخيط نعمر الغرزه الثانية بحال هكا، بحيث نخلي هذه باينة باش ملي نكون جاية راجعه نخدم فيها. غادي نجي عاوتاني ندور الخيط ونهز هذا الخيط هذا نخدم فيه 2 ديال الغرز بنفس الطريقة، كنخليو ديك العوينة بيناتهم باينة باش نخدموا فيها هذه وهذه. غندور الخيط ونضرب في الثوب، غندور الخيط عندي ونهز هاد الغرزه نخدمها هي الاولى، وهنا غادي نقز هذه ونمشي هنا، وغادي نخدم اخر غرزه عندي هنا اللي هي الرابعة، ونضرب ضربه في الثوب بحال هكا. ملي غادي نضرب هكا في الثوب غادي نرجع الخيط في اتجاه الاخر. ردوا معايا البال هنا هذا الفراغ هذا اللي عندي اللي كنت نقصت، انا غادي ندير يدي من التحت باش يبان لكم. اللي كنت نقصت ديك العين هنا وضربت في الرابعة، غادي نجمع كلشي من التحت وغادي نحبك عليهم، ماشي حبكات بحال غادي ندير غرزه ديال الراندا، جوج ديال الغرز هكا مجموعين، والخيط يكون على راحته هنايا. وغادي نجي ندور الخيط ونهز هذا الفراغ اللي نقص، ندير فيه جوج ديال الغرز بنفس الطريقة اللي درت من قبل، ونخلي هذيك الوسط باين، وغنخلي الخيط هكا مدور، ونعاود نهز من تحت هذا الفراغ وندير فيه جوج ديال الغرز على شكل حبكات بحال هكا. مباشرة غادي نضرب في الثوب. هنا نقصت هذه اللي الوسط وخدمت هادو اللي في الزوج اللي في الجناب. دابا غادي نخلي غنقص هادو وغنخدم هذه اللي الوسط مباشرة. من هنا غادي نمشي لهذه اللي الوسط، غنهزها بحال هكذا ونعاود نمشي لاخر غرزه نهزها بحال هكذا ونضرب في الثوب. وانا راجعه غادي نهز هذا الخيط ونعمر فيه جوج ديال الغرز بحال هكا. قبل ما نمشي لهذا الخيط نعمر فيه جوج الغرز، غندور الخيط بحال هكذا وغنهز من هذا الفراغ اللي الوسط وندير عليه جوج ديال الحبكات بهذا الشكل، وندور الخيط ونعمر هنا جوج ديال الغرز، وغادي نضرب في الثوب. غادي نجي لاول غرزه غادي نخدمها وغنقز هاد الوسط، وغنمشي الغرزه اللي في الوسط ديال هاد الفراغ اللي نقزنا قبيلة ونهزها بحال هكا ونخدم اخر غرزه ونضرب في الثوب. وانا راجعه غندور الخيط باتجاه الاخر، انا راجعه غادي نهز من هاد الفراغ وندير جوج حبكات على هادو، وغنمشي لهاد الخيط اللي نقص في الوسط ندير فيه جوج ديال الغرز بحال هكا، ندور الخيط ونحبك من هنا على جوج حبكات على هاد جوج الغرز الاخرانيين بحال هكا بهذا الشكل. كنبقى نخدم هادو بجوج في السطر وهادي بوحدها في السطر، كيبقاو يجيو بحال جوج فوق منهم وحده، جوج فوق منهم وحده، وغادا بحال الشكل ديال الياجور. غادي نضرب في الثوب. خدمت هادو غادي ننقزهم دابا غنمشي مباشرة للوسط بحال هكذا ونمشي لاخر غرزه. غادي ندفن هنا الخيط ونركب خيط اخر. هنا البنات ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي هاد الشبكة، كتجي بحال هكذا وهنا مع الحصيرة. دابا هنا الزواقه غادي تكون هنا في هاد الحصيرة هادي. المهم كل واحد وكيفاش كيزوق، كاين اللي كيدير ديك الزواقه ديال البرشمان بحال الحبيك، كيدير داك المثلث بحال هكذا وكيدير جوج الاقواس، كدير وحده من هنا وحده مقابله لها هنا. وكاين اللي كيدير وريضات هنا الوسط اولا على شكل ورقات، كل واحد وشنو كيدير. المهم كتبقى الزواق في الحصيرة، وهذه كتبقى بحال هكذا simple هكا. خدمتها على طول البياسه هكذا. انا غنوريكم كيفاش البديه ديالها. هنا راه باقي ما لصقتش ليها القب. هذه هي البديه. ها نتوما البنات اللي قلت لكم بناء الغرز، 4 ديال الغرزات، وبديت بالشبكه وبقيت غاده كنخدم هاد المسافة ديال الشبكة وكندير هاد المسافة ديال الحصيرة. وكما قلت لكم البنات راه في هاد الخدمة اللي خدمت راه شفتوني كنزرب شوية، حيت déjà خدمتهم معكم فيديوهات قبل، قلت لكم راه غنخليهم في صندوق الوصف باش تشوفوا الشرح المفصل. داكشي علاش زربت فيهم، راه شارحه كيفاش كنخدموا هذه بالتفصيل، ويمكن لكم ديروا هادشي معرض. انا خدمت معكم ب4 ديال الدقات، وتقدروا نتوما تزيدوا اولا تنقصوا ولا ديروا غير 2 دقات، غير النص ديال هادشي، كل واحد وعلى حسب الذوق ديالو. دابا غادي ندوز معكم لهنا. انا غادي ندير فيها واحد الزواقه اللي في الوسط، غنوريكم كيفاش غادي نخدموها. ونسيت البنات ما قلت لكم هنا كيفاش غادي ننتقلوا من الشبكة للحصيره، لانني انا وريتكم كيفاش غادي نبداو الشبكة من مورا الحصيرة، ولكن البديه ديال الحصيرة ما وريتهاش لكم. هنا فاش كتكوني في الاخر فاش كتعمري هاد الجوج كما وريتكم، كنحبكو على هادو كنحبكو على هادو، كنرجع كنضرب هنا في الثوب وكنقز هاد الوسطانيه، وكنشد في هذه اللي الوسط وكنقز هذه وكنشد في الثوب. فاش كنرجع كنعمر في هاد العين جوج وكنعمر في هذه جوج. هنا مباشرة كنضرب في الثوب. ملي غادي نرجع كيخصني نحبك عليهم، ما كنحبكش، كنمشي كنخدم ضربات ديال الحصيرة صافي. هذه في هذا الرجعة فاش كتكوني منقزه هاد جوج ديال العيون، كتنقزي الاولى وكتشدي في الثانية، كتنقزي الثالثة وكتشدي في الرابعة، كتضربي في الثوب وانتي راجعه كتعمري في هذه جوج دقات وكتعمري في هذه جوج دقات، هي 4 دقات في ال total اللي عندنا، وكتبقاي غاده فيهم كتخدميهم غاده طالعه هابطة. هذيك هي الحصيرة اللي كتخدمي على حسب المسافة اللي انت بغيتي. وباش تفهموها نتوما البنات، باش تفهموا اكثر، انا هنايا ركبت الخيط. هنا كنت نقصت هذه الاولى وشديت الثالثة الثانية عفوا، ونقصت الثالثة وشديت في الرابعة وضربت الثوب. وانا راجعه غادي نهز هذه بجوج ديال الغرز بحال اللي كنخدموا في ال gourmette. هنا normalement كيخصني نحبك على هادي، ولكن انا حيت باغا ننتقل من الشبكة للحصيره ما غنحبكش عليها، غنمشي مباشرة لهنا وغادي نخدم جوج ديال الغرز. وغادي نضرب في الثوب وغادي نجي غادي نخدم هنا غرز عادية، 1 2 3 4. كنرجع للبداية ديال الخدمة، هي هذه 4 ديال الغرز، كنبقى طالعه هابطة فيهم حتى كنتحصل على الحصيرة. هنا البنات غنحبس الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف. هذا هو الشكل النهائي ديال الخدمة ديال الجلابه بالقفطان ديالها. بالنسبة للزواقه اللي درت في الخدمة ديال الحصيرة غادي نشاركها معكم ان شاء الله مرة اخرى بشي لون مغاير باش تجي باينة لكم مزيان. اما هكا الكحل في الكحل ما غاديش تجي باينة. شكرا بزاف الى وصلتوا حتى لهنايا. ما تنسوش تدعموني بالاشتراك واللايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. شكرا لكم على المشاهدة، الى اللقاء.